المعزي، والمعزي طيابو قد ما هو سهل قد ما هو صعيب، لان المعزي اصلا حنا في الجنوب هنا عندنا في مدينة العيون هاد المعاز خاصهم يطيبوا على الماء هو الاول، يتسلقوا ويطيبوا مزيان ويطيبوا في الكوكوت واحد ساعة المكانه، عاد كتبقى شوية la sauce، عاد كنديروا القوام اللي غادي نديروا لهذاك اللحم اللي غادي نديروا له ديك الساعة نديروا له داكشي اللي باغي نديرو. اليوم درت واحد الروز خطير خطير بزاف. هذا الروز زوين لان طايب بواحد الطريقة اللي هو كدار فيه بزاف ديال الحوايج. واليوم انا طيبت هذا الروز، عشقته وطيبته. كنديروا الزبدة وكنديروا الروز. الناس كيسلقوه في الكوكوت، انا ما كيعجبنيش ديال الكوكوت. الروز ديالي كنولف له ما كنديرلوش الكوكوت، هو كندير له انا هكا كتفور الماء طايب ثلاثة ديال الفورات صافي، كنخوي الماء طايب وندير له السلوفان ونخليه يطلق في داك الماء، الماء فاير، الفوره الاولى والثانية كلشي غير الماء فاير. من بعد كندير واحد الحفرة هنا. après حنا غادي نترجموا لشي صديقات عندي في افريقيا. المهم حنا كنديرو هنا ومن بعد غادي نترجم ليهم. غادي نديرو هنايا شوية سنيده واحد تقريبا، لان حنا غادي نحطوها الطباصل درناهم على حساب اللي ما كياكلش الحلاوه، وانا خصوصا كنصيفط الجيران معايا ياكلوا، كاينين شي عيالات كبارات ما كيبغوش الحلاوة بزاف. هنا كنديروا واحد المعلقة فقط ديال سنيده وكنديروا الزبده، واللي ما ياكلش الزبدة ما يديرهاش، ولكن هو الروز الا ما كانش له الزبدة ما كيكونش زوين. كنديروا الزبدة القياس اللي عندنا ديال الروز، انا درت 2 كيلو ديال الروز. وكنديروا اهم حاجة هي هاد الحليب، كنديروا نيسلي ولكن انا كيعجبني بوريسيما، كنسقيه بوريسيما. بوريسيما مزيانه على نيسلي، نيسلي فيه الحلاوة بزاف، انا هذا كنسقيه بوريسيما. واهم حاجة هو الكوك، انا كندير كاس ديال الكوك تقريبا، كيدار له الكوك كاس تقريبا ديال الكوك في هذا الروز هذا، وكيتسقى بوريسيما. واهم حاجة هنا كاين ال vanille، هو هذا ال vanille هذا مزيان، وهذا الروز هو اللي اصلا حنا كنديرو هو هذا. وهذا ال vanille انا كيعجبني كندير هذا ال vanille، ولكن كنزيد كندير ال vanille ديالنا حنا ديال البلاد، وهذا ال vanille كنجيبو معايا من برا هذا ال vanille، وكندير حتى ال vanille ديال البلاد. كندير تقريبا جوج ديال الفانيلات، واحد ديال هنا وواحد ديال هكاك. دابا كنعاودو نسقو مع الروز كثير، كان فين ما مشينا كنبقاو نسقو بوريسيما وكنقلبو الروز بحال هكا بهاد الطريقة هذه، كيتشرب من الحليب وتيشرب نيت من هذيك الزبدة اللي درنا له. هذا جابه معاه سخون بزاف، انا ما غاديش نسلق يدي. هذا الروز هذا كيطيب بالكوك وبوريسيما وكيدار له الزبده، ونعاود انا كندير عاوتاني حتى السكر glacé، ماشي ما كيخسر عليه حتى حاجة السكر glacé. نعاود نزيد شوية ديال السنيده، ولكن الحلاوة غنخليها حتى الاخر، كل واحد غادي يدير قياسو في الحلاوة، ما غاش كثر الحلاوة بزاف. غادي ندير شوية الزبدة لانه هو كيتفرق غير بالزبده، وغادي نعاود ثاني نبقى محدي كنخلط ونعاود نزيد شوية ديال الكوك، انا قياسي في عينيا.